السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ نتوما بخير؟ نتمنىكم دائما تكونوا على خير وبخير. وسمحوا لي على هاد الغيبه، غيبت عليكم، طولت عليكم. المهم اخوتي العزاز، غير ظروف ومشاغل وخدمه والعيا، وراكم عارفين اخوتي العزاز. المهم تحياتي لكم خارج الوطن وداخل الوطن، تحياتي للمشاهدين ديالي اللي خطيكم عليا، شكرا لكم بزاف. المهم اخوتي العزاز، توحشتكم بزاف، نتوما توحشتوني ولا لا؟ هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، كما قلت لكم غير ظروف ومشاكل وتمشغيل في الدنيا، ولا يخلي شقاها فيها وصافي. المهم اخوتي العزاز، اليوم غنشارك معكم شنو غندير الغديوه ان شاء الله الا كتب الله، خليكم معايا. المهم اخوتي العزاز، كما كتشوفوا هنا معايا عندي جوينحات غادي نطيبهم ان شاء الله مشرملين مدغمرين بالبصيله والثومه والقزبر والمعدنوس وشوية زيت بلديه والليمون مصير. المهم هنا عندي سكينجبير، خرقوم، بزار، مليحه، بصيله كما كتشوفوا مطحونه في ال hachoir، ما مطحوناش بزاف. المهم صوبه ما مدغوقاش كاع وما ما مخليناش صحيحه كما كتشوفوا. ودابا درت شوية الزيت البلدية والروميه، ودابا غادي نشحر هذا الشيء ان شاء الله الا كتب الله. ايوا كنشارك معكم الغديوه ديالي وصافي. المهم هادشي اللي كاين اخوتي، كما قلت لكم شوية سكينجبير، شوية البزار، شوية الخرقوم وشوية ديال الثومه وبصيله مشلضه كما كتشوفوا، قزبر ومعدنوس والليمون مصير، زويته مخلطه هكا وهكا. دابا الطنجره هي كتشحر كما كتشوفوا معايا، وغادي نشاركها مع خوتي العزاز، خليكم معايا. المهم اخوتي العزاز، كما كتشوفوا ها نتوما حركت الطنجره مزيان، دابا كتشحر الطنجره مزيان باش يتدغمروا ويشربوا العطريه ويشربوا الزويته وداك الشيء، التويمه وداك الشيء. ها نتوما غنديرهم مدغمرين بالبصيله، وهذه هي الغديوه ديالنا المتواضعه كنشاركها معكم. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، وتوحشناكم، وما تبخلوش علينا بالكومونتيرات الزوينة ديالكم. دابا غنغطي على الطنجره ونخليها تشحر، مرة مرة ندور نحركها. ايوا هادشي اللي كاين. السلام عليكم، كي داير خوتي المشاهدين؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحيحه؟ كي بقيتو؟ ديروا وليداتكم ووالديكم، حبكم دائما تكونوا على خير. طولة هذه اللي طولنا عليكم والانسان راكم عارفين مع الظروف والاحوال ايوا نتمنى لكم تكونوا على خير وبخير، والله يجعل ربي يرحمنا ويجعل ربي يعطينا شي شوية ديال المطر. اللهم يا ربي قب علينا في هاد العواشر هادي، ترحمنا يا ربي ولا تحافينا. امين. اللهم تعالى يا ربي علاش ما تحافينا يا ربي. امين. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، كما قلت لكم حنا كنشارك معكم الغديوه ديالي. دابا هانتوما غنجمع هاد الروينه هادي ونجمع هاد الكوزينة كما كتشوفوا. ايوا هادشي اللي كاين. وكن المهم اخوتي كنشارك معكم الروتين ديال كل نهار، شنو درنا الغديوه، شنو هذا ما كان اخوتي العزاز، وتابعونا. المهم اخوتي العزاز، كما كتشوفوا حنا خوينا الثلاجة كنغسلوها، الحاجة هي كتغسل لنا الثليجه، الثليجه هي خاوية. ما نتوما الثلاجة خلاص من قطرة تهضر بلا شي غسله وحكه وهرده. ايوا ان شاء الله باش نمشي نتقدى ونعمرها بالخضره ان شاء الله باذن الله. ها نتوما دابا هي كتمسح فيها وتغسل حداقه يا لاله. ها نتوما خرجت داكشي اللي فيها، شوية الخضرة اللي بقى فيها وداك شوية الخس. ايوا ها دابا كتغسلها. ايوا غادي نمشيو ان شاء الله نتقدى غدا الا كتب الله، نجيب الخضيره ونستفو في الثليجه نقيقيه. هذا الشيء اللي كاين اخوتي. ها نتوما هي غسلات بواطه، غسلات دوك الدجاجات ديالها، النجره ديالنا هي كتصفر، الغديوه ديالنا المتواضعة. وهذا الشيء ما كاين اخوتي العزاز، هذا الشيء اللي كاين. عندي واحد شوية د الرنج هنا غنعصرو، غادي نحمض به واحد شوية الزيتون جابوه لي الدراري البارح، لقطوه عند هذوك الشجر، يعني في هذوك البلدية كتزبر الشجر الزنقة د الرنج، ولقطوا الدراري وجابوا لي، وبغيت نحمض به واحد البيدو د الزيتون. ايوا هذا الشيء اللي كاين اخوتي العزاز. كما الخوت دابا من بعد الطنجره ما تقيلات وتسحرت، دابا غادي نسد عليها، درتها شوية د الماء ما درتهاش بزاف باش ما يجيوش دوك جوينحات مميهين، تجي ديك المريقه مدغمره ومشحره وملبيه كما قلت لخوتي العزاز. المهم دابا غنسد عليها ونخليها تصفر يطيبوا وغير بشوية، نقلل لها البوطه. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي، خليكم معايا. المهم اخوتي العزاز، كما كتشوفوا الطنجره ديالنا هي وجدات. دابا غير كنخليو المريقه تزيد تجبى شويه، تشحر. جا واحد جوينحات مدغمرين بالبصيله، ما نقول لكمش ما شهيتكم فيهم اخوتي العزاز. درت هنا واحد المزيوده، كيعجبوني انا مزاود، درت واحد المزود هنا كما كتشوفوا. ايوا الطنجره ديالنا هي كتشحر دابا، راه وجدات. غير نقص لها شوية من المرقه، زدتها واحد شوية الملحة يعني شوية ناقص الملحة وزدتها مريقه، قلت خليها تغلي وتعاود ونطفي عليها. وهذه هي الغديوه ديالنا المتواضعه، كنتمنى والله تقبلوا علينا. شكرا لكم بزاف على المتابعة وعلى الكومونتيرات. دعموا خوتكم وعاونوهم وقفوا معاهم، الله يجعل ربي يسهل عليكم. ايوا كان هذا هو الغدا ديالنا المتواضع، شكرا لكم بزاف. هانتوما خوتي العزاز، انا نزيد تشحر غير شوية ونطفي عليه. ايوا هادشي اللي كاين، تبارك الله عليكم. ايوا السي بكر هو كيوصل الطويرات ديالو الشرابات، هانتوما. ايوا ضروري خصك داير شي حاجه، خصك تهلا فيها. ياه، تعتني بها. ثاني بها. هادشي اللي كاين. ايوا هذا ما كان اخوتي العزاز، وتبارك الله عليكم، شكرا لكم بزاف. تهلاو لي فراسكم، نتلاقاو في فيديو قادم باذن الله. ايوا تبارك الله عليكم اخوتي، وتهلاو في راسكم، تهلاو في وليداتكم ووالديكم. السلام عليكم اخوتي. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز كما كتشوفوا، شكرا لكم، تهلاو لي فراسكم، مع السلامه، نتلاقاو في فيديو قادم باذن الله.